خليكم معايا تشوفوا هذا الفيديو هذا وتشوفوا الاعلام الخبيث وتشوفوا نوع من الانواع ديال الكراهية اللي ما عمركم يمكن لكم في حياتكم تكونوا شفتوها من هذا الشعب الطابورستاني، الشعب الحقود، الشعب المغيار، الشعب اللي كيكن جميع انواع الرذائل في القلب ديالو. تابعوا معايا هذا الفيديو هذا ومن بعد غادي نرد عليه كيف العادة. أخبركم شيئا ربما سيزعج بعض الخونة المطبعين، أو دعني أقول مافيا المخدرات والحشيش المخزني. فوزي لقجع عدو أبناء قارته يواصل في عادته الوفية في طعن المنتخبات العربية وراء ظهورهم، صاحب أموال المخدرات والحشيش، والذي خطط ودبر لمؤامرة جديدة وهي إقصاء المنتخبات التي تخيفه بتواطؤ من الحكام. فوزي لقجع والذي قام بإغراق أروقة الكاف بأموال الممنوعات والكوكايين، وأغرى جميع اللجان بأمواله الفاسدة لإقصاء المنتخبين الجزائري والتونسي. خيوط المؤامرة المخزنية المغربية في إقصاء المنتخبات ظهرت إلى العيان في مباريات الجزائر وتونس. لقجع بصدد تنفيذ مخطط صهيوني ممنهج ضد كل المنتخبات التي اتخذت موقفا ثابتا اتجاه القضية الفلسطينية. ما علي إلا أن أقول لكم هذا المثل المشهور: من شب على شيء شاب عليه. فوزي لقجع والخيانة قصة حب لا تنتهي. والمنتخب اقصى العدو والركراكيس كل كدو والبلانتي راه جبدو والبلانتي راه جبدو. ايوا ايوا اسمعني مزيان ايها الانسان الحقود، انا ما غاديش نسبك او غادي نقول شي كلام اللي غادي يقلل منك، لان الحقد ديالك باين وباين قدام العالم كله. وانا عارف بان جميع الدول العربية والاسلامية شافت هذه النوعية ديال الحقد ديالك والكراهية ديالك اللي كتكنها للشعب المغربي اللي شعب هو كبير عليك بزاف. والحاجة اللي بغيت نقول لك، راه ما عمر الشعب ديالكم او المخابرات ديالكم او النظام البائس ديالكم غادي يفلح انه يخلق العداوة بيننا وبين دولة عربية شقيقه. حاولتوا باش تحاولوا تخرجتوا بهذا الفيديو هذا باش ديروا واحد النوع من الكراهية بين الشعب المغربي والشعب التونسي بالمؤامره والمخابره وداك الكلام الفاضي ديالكم اللي كلشي عرفوه، ولكن تنقول لكم راه حنا ما غاديش تفلحوا، وراكم اعلام فاشل، شعب فاشل. الحقد والكراهية ديالكم كتزيد بكم الا الوراء. الشعوب كلها بعدات عليكم، جميع الدبلوماسيين عرفوا شكون هما نتوما وعرفوا شنو هي المؤامرة ديالكم نتوما ضد الشعب المغربي وضد الافارقة وضد الشعوب العربية. الخبث ديالكم ما كيخليكمش تزيدوا القدام، ولكن هذا الشيء حنا انتصار لينا، لاننا كل ما نتوما حقدتوا كل ما حنا كنزيدوا القدام. donc ما عمري شفت هذا النوع هذا ديال هذا البشر. اول مرة في الحياة ديالي انني كنواجه فيديو بهذا الشكل ديال العنصرية والحقد والفتنة، ولكن تنقول لكم لا يفلح الكافر ولا يفلح الكرغولي من حيث اتى. والسلام عليكم ورحمة الله.